تاع البيض ونضربو، نضرب صفار مع البياض هذا تاع 3 حبات بيض، نضربهم مليح كما راكم تشوفوا، نضربهم مليح بزاف. وبعدك باش نزيد لهم 9 مغارف نتاع سكر. زدت لهم السكر ونزيد نضربهم مليح. لازم تضربوهم مليح، سكر مع صفار وبياض البيض، هما 3 بيضات، هذو 3 بيضات ضربتهم مليح. ومن بعدك نزيد لهم هذا السكر كما قلت لكم 9 مغارف. راني زدت لهم 3 بيضات ومع 9 مغارف السكر، راني زدت لهم 9 مغارف حليب. نزيد لهم 9 مغارف زيت كما راكم تشوفوا، ونزيد نضربهم مليح بالبزاف. كما راكم تشوفوا راني زدت لهم الفرينة ونزدت لهم الخميره الكيميائية ونضربهم، وبعدك نحطهم في المول. هذيك درت 13 المغرفه، نضربهم مليح. كما راكم تشوفوا هنا نضربو مليح كما راكم تشوفوا، نضربها مليح. ومن بعد كنت الفور ولا الفرن حليته من قبل على 180 درجه سخن، ومن بعد كنفرغوه في المول تاع الفرن وندهنو بالزيت ونفرغها، وكي طيب نوريكم كيفاه تجي. غاليين بعد ما طاب المسكوتشو ها كيفاه يجي، ان شاء الله يعجبكم وتسيوه، وشهيه طيبة للجميع.